اهلا وسهلا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. بغيت نزول الصوت ديال الفيديو خليته. غادي نعملو ان شاء الله طاجين ديال الفول مقلي. غادي نحتاجو الفول في الطاجين، غادي نحتاجو الزيت بلديه رومية، غنعملو الثوم محكوكه كتشوفوا، غادي نخليوها كتقلى مزيان حتى كتحرق، كنحرقوا الثومه ياك. انا هنا تقاضى لي الفلفل ديالي اللي كان عندي المعتمد عندي، انا من فلفل غابره. انا داك الكبه فلفل غابره ديك هادي واو كيقولوا الدمار، انا كتحمرني كنكبوا نقيطه د الماء، واحد النسمه كتكون طالعه يا الله. انا دي اهم لقطة عندي في الطواجن المقليين، ديك الثومه محروقة مع فلفل غابره وكتكب النقيطه د الماء، ولا الا كان طاجين بالشطون كنعمل شوية بالخل. يا سلام يا سلام يا سلام، شو عاقلة؟ يا سلام يا سلام يا سلام. صافي كنزيدو كاسبو في هاد الابزار ماشي بزاف، كيمون كيمون بكبو باش يجي مزيان. صافي نخليو هاد شوية د الملح، نشوف شي الملح، المهم تخلطوا هادشي هذا كامل مع بعض كيف كتشوفوا ديك الجبال كامل كذا، كنوسخوا الدنيا معنا ما عندناش. المهم صافي كنعملو شوية ديال الملح كي بقباق. يا سلام قسما بالله بالنسمه كتكون في الدار يا الله، تكون غزاله غزاله والله الا حاجة عطيوها الحق ديالها. صافي كنمرقوها كنخليوها حتى كتغلي، ملي كتغلي عاد كنكبو الفول ديالنا. طبعا كنكونو نقينا وزدنا له ديك التفيره ديالو ديك اللي كتكون فوقي. صافي شفتي داك هذا التعريقه اللي عرقنا ديك الفلفل غابره مع داك الشكل اللون اللي كيعطي الفوقي يجي يا سلام. صافي كنكبو الفول ديالنا. وكان علاش الماء مغلي؟ اذا عملتوها بلا ما مغلي بحال ماشي تقزز، ما يبغيش يطيب لكم، غتبقى دائما داك معود وبغاش يطيب. صافي كنغطيوه والطياب كل فول والطياب ديالو كاين اللي في 10 دقائق، اللي كاين في نص ساعة على حسب واش شارف واش لا واش. صافي كنغطيو الطويجن ديالنا وكنخليوه يطيب. ملي كيطيب الصحة والعافية، ها هو باقي كيشرب حيت كيبدل اللون ديالو هنا كيطيب، ها هو طاب. اما ديك بحال ديك المشقوقه يا سلام، وهادي يا سلام عرفتي بحال اللذة كتكون فيهم واو. الناس ديال الريجيم ما يشوفوش هادي، واحد المرة في خاطره ما فيها باس. الصحة والعافية.